ديال اليوم. لا فيديو ديال اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم واحد الشيء وهكا الكوتي. نتمنى ان شاء الله تعجبكم وتجربوها ان شاء الله في محيطاتكم. كما كنقول لكم ديما ما تنساونيش من لي لايك، والناس اللي باقي ما تشتركاتش في القناه تفعل الجرس باش توصل دائما بالجديد ديال اختها حسناء ام البنات. هادشي اللي كاين المقدمه المعتاده. ان شاء الله اليوم جيت نشارك معكم واحد الشيء والكوتي اللي هي بريوش ديال الشهده اللي كنديرو انا بطريقتي، اللي تعلمته من واحد السيده الله يذكرها بخير، لاله منال. كنقول لها من هنا كنقول لها تبارك الله عليك الزين ديالي، ودائما الشهاده ديالك كنديرها وكتصدق زعما زويونه باختلاف زعما بزاف ديال الشهادات، الشهادات الشهادات اللي شفتهم، ولكن ديالك انت كتبقى دائما زويونه، وكنقول لك تبارك الله عليك والله يحفظك. المهم ان شاء الله اليوم غنحتاجوا لهاد البريوش ديال الشهده. ان شاء الله عندنا هنا واحد 500 غرام ديال الدقيق الابيض الخاص بالحلويات، وعندنا هنا واحد ساشي ديال الفاني، عندنا خماره من فئه 8 غرام، عندنا هنا واحد 250 مليلتر ديال الحليب اللي دفيته، عندي هنا واحد الكاسه درا صغيره ماشي تقريبا نص كاس ديال العنبه ديال سكر سنيده حبيبات، عندي بيضه كامله، عندي معلقه كبيره ديال الخميره الفوريه. المهم حنا دابا كنعرفوا ان الجو بارد ويعني باش نسرعوا عمليه الاختمار عندنا هنايا واحد المعلقه كبيره كبيره نيت ممتلئه ديال الخميره ديال الخبز، وعندي هنا واحد شويه ديال الملحه. صافي هادشي اللي كاين. غادي ندوزو ان شاء الله على بركه الله باش نوجدوا البريوش ديالنا الشهده المحشوه بالشوكولاته. كتجي لذيذه من داك الشرفيه، وطريقتها بسيطه يعني ماشي فيها شي خدمه ولا شي حاجه اللي هي معقده. ان شاء الله تعجبكم وتجربوها. يلا بينا، يلا على بركه الله. هنايا في اناء غادي ندير الحليب هو الاول، بسم الله. كما قلت لكم 250 مليلتر ديال الحليب دافئ، غنزيد عليه هذيك الخميره، معلقه ديال الخميره. حيت دابا عرفت الجو بارد شويه يعني ما غاديش تخمر لينا دغيا، حنا بغيناها تخمر دغيا ان شاء الله. غندير خماره فئه 8 غرام، تقريبا قلت لكم 7 غرام هي 8 غرام. غندير السنيده البيضاء. المهم غادي نديرو جميع المسائل ديالنا هنا. الفاني نسيتها، مليحه. نخلط هادشي كامل. غنخليها واحد شويه، غير شويه ما نغطيها ما والو، غنخليها واحد شويه على ما تذوب لينا ديك الخميره ديالنا. صافي وغادي ندوزو باش نزيدو ان شاء الله الطحين. غنخليها واحد شويه ونرجعو نتلاقاو. صافي بعد ما ذابت لينا الخميره ديالنا صافي، دابا غادي نبدا نزيد الطحين بشويه بشويه. بسم الله. انا كنخلط حتى غادي نخلص تديوش عليا حتى غادي نحصل على واحد العجينه اللي هي متجانسه. ما تحتاج لا عجانه لا والو. صافي في هذه الحاله غادي نحيد الطراب اليدوي وغادي نستعمل يديا. المهم هي على حسب الطحين، بعض المرات كتدخل 500 غرام، بعض المرات قل بعض المرات كثر. المهم نتوما عينكم ميزانكم. انا اكثري كتدخل عندي هنا 500 غرام ناموسه، كتدخل 500 غرام اللي كتدخل عندي هنا في هذا الخليط. نشوفوا
المهم انا دابا زدت هذاك الطعام كامل درتو هنايا صافي. غادي نحاول دابا نجمع العجينه ديالي باش نحصل ان شاء الله على واحد العجينه اللي هي كما قلت لكم متجانسه، ما قاصحه ما جاريه. انا جات معكم خوتي وخواتاتي باش ساليت جمعت العجينه ديالي. المهم انا دابا كنفيريفي الفيديو ملي ساليت الجمع ديال العجينه، كنفيريفي الفيديو ولقيت حيت انا في المقادير نسيت ما قلت لكمش كاس الا ربع ديال الزيت. وانا عند راسي راني خدمت الفيديو فاش كنت كنخلط في الخليط وزدت كاس ديال الزيت وقلتها لكم، قلت لكم راه سمحوا لي ما حطيتوش في المقادير، ولكن كنت كنخلط راني زدت كاس الا ربع ديال الزيت. دابا ملي كنفيريفي الفيديو لقيت راسي بينا ما بانش هذيك اللقطه. المهم البنات ما تنساوش راني زدت كاس الا ربع ديال الزيت، واستسمح يعني بعض المرات هاد الاعطاب كتوقع. المهم هاني دابا جمعت العجينه راه ما زدت عليها والو. 500 غرام ديال الدقيق الفورص هي اللي قداتني. دابا غادي نديرها هنا في هذا الاناء وغادي نجيب الفيلم اليمونتير، غادي نغطيها ان شاء الله بالفيلم اليمونتير وغنخليها حتى تخمر. دابا حنا عارفين الحال بارد شويه، غادي تاخذ شويه ديال الوقت باش تخمر، ولكن غادي نصبر عليها ان شاء الله حتى غادي تخمر. غادي نغطيها وندير على سريبيته بحال هكذا، وغادي نخليها حتى ان شاء الله تخمر وتضاعف الحجم ديالها ونرجعوا ان شاء الله باش نشكلوها. انا رجعت معكم خوتي وخواتاتي بعد ما خمرت ليا العجينه. المهم الحال راه بارد بزاف، وان شاء الله نتوما اذا بغيتوها بحال هكا تسرعوا عمليه الاختمار فما عليكم الا انكم تشعلوا الفران تسخنوه شويه وتطفيوه وتدخلوا ليه البريوش ديالكم. راه كيعاونكم في يعني في الاختمار، حيت دابا حنا عارفين الحال بارد ملي كيكون يعني كتكون القضيه شويه ماشي سهله بالنسبه صافي. بعد ما خمرت لينا العجينه ديالنا وهي كثرت عندنا الهضره ولكن هذه غير نصيحه. صافي بعد ما خمرت لينا العجينه ديالنا غادي ندوزو دابا ان شاء الله باش نشكلوها كويرات. هذا هو الاناء اللي غادي ندير في هذا غندير فيه البريوش. ها هو دهنته بالزيت، ولكن قبل ما نحطوه هنايا غادي نحطوه غير قدامي في الطبسيل ونشكلو كويرات. وغادي نحشيوه ان شاء الله بالشوكولاته. انا عندي هذا النوعيه اللي متوفر عندي دابا، نتوما ممكن ديروا اي نوع ديال الشكلاط عندكم في الدار. صافي غادي ندهن يديا بشويه ديال الزيت وكنشكلوها هكا كويرات صغيره. نتوما كتحكموا في الحجم، بغيتو كبير بغيتو صغير. انا غادي ندير هذا القياس هذا، غادي نحطها هنايا هانتوما. صافي غنستعمر حتى نكمل العجينه ديالي ونتلاقاو ان شاء الله باش ما يجيكمش الفيديو طويل. انا رجعت معكم بعد ما شكلت كاع الخبيزات ديالي. كنقبض كندير هكا واحد شويه هكا كنسرحها وكندير فيها واحد القطعه ديال الشوكولاته وكنجمعها بحال هكا بكل سهوله. المهم انا كندويها مع البنيتات المبتدئات، اما تبارك الله النساء راه كلهم ما شاء الله عليهم. صافي كنحاول نجمعها كنسد ليها الشوكولا باش ما يخرج هكذا وكنحطها في الاناء. غنخلي واحد شويه ديال ليسباس بين كل وحده باش ملي تخمر لينا البريوش ديالنا. ندير قطعه ديال الشوكولاته، نزيد شويه نتمنى تكون الصوره واضحه عندكم. تشالي مزيان صافي. كي قلت لكم غادي ندير ليسباس بين كل وحده باش يلقاو فين يخمروا. انا كنكثر الشوكولاته حيت بناتي كيعجبهم يكون فيهم الشوكولاته بزاف.
صافي بعد ما شكلت الكويرات ديالي كاملين، دابا غادي ندوز نغطيهم ثاني باش يخليو الخمره الثانيه. ان شاء الله عاد باش نرجعوا باش نزينوهم بصفار بيضاء مع قطرات ديال الحليب مع شويه ديال اللوز كونكاسي او الجنجلان اللي بغيتو. انا غادي ندير لهم اللوز كونكاسي، غادي نحطيهم مزيان باش يخمروا الخمره الثانيه ان شاء الله. عاد باش ندهنوهم، اللي دهناهم دابا ما كياخذوش، ما تيجيبوش داك اللوين زويون. لما نخليهم تيخمروا وندهنوهم غير بشويه. المهم نتوما معايا. صافي دابا عاد غطيتهم بالفيل المونتير، نخليهم يخمروا الخمره الثانيه ونتلاقاو ان شاء الله باش ندهنوهم. هنا رجعت معكم بعد ما خمرت لينا البريوش ديالنا. المهم حنا كنعرفوا الشهده، هاد المعلومه نسيت ما قلتهاش لكم، كتكون في في اناء مستدير، ولكن انا ما عنديش داك الاناء المستدير، كنتهرس ليه وباقي ما خديتش واحد اخر. والمهم نقدروا حتى بهذا الشهده مستطيله ما فيها باس ياكم. صافي هانتوما شفتوا كي خمرات وتضاعف الحجم ديالها. دابا هنا عندي واحد صفار ديال البيضه اللي درتو مع واحد شويه د الحليب، قطرات ديال الحليب. غادي ندهن الوجه ديال البريوش ديالنا كامل، ندهنو مزيان. انا دابا في هاد الاثناء دابا راه شعلت الفران. شويه بشويه حيت دابا خامره باش ما تطيحش لينا العجينه ديالنا او باش ما تهبطش. نزينها. انا دايره هنا عندي اللوز كومكاسي، نتوما الا بغيتو ديروا الجنجلان اللوز ايفيلي باش ما بغيتو ماشي مشكله. زين كيبقى على الذوق ديال كل واحد متوفر في البيت. صافي غادي نستمر دابا باش ندهن هاد الكريسات ديالي كاملين ونزينهم باللوز كونكاسي ونتلاقاو ان شاء الله باش نديهم الفران. صافي بعد ما ساليت التزيين ديالي ديال البريوش ديالي، صافي دابا غادي ندخلو الفران ان شاء الله. كي قلت لكم راني شاعله سخون، غادي ندخلو ان شاء الله تطيب وتحمر ونتلاقاو ان شاء الله باش تشوفوا الشكل النهائي. هنا رجعت معكم من جديد. ها هي البريوش ديالنا ديال الشهده المحشوه بالشوكولاته، كتكون على هذا الشكل هذا. طيبه محمره زويونه كتشهي. نتمنى ان شاء الله انها تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها في محلاتكم مع وليداتكم. نقول لكم خليتكم في امان الله وحفظه، والى الملتقى ان شاء الله بحول الله في فيديو جاي ان شاء الله. مع الف الف سلامه.